البداية حبيت نرحب بكل الحضور، أخوة الإعلاميين، الشباب الصحفية، هي بمناسبة تقديم المستشهر الجديد وشركة أوريدو. احنا باش نقولوا لها من توا: نريد البطولة ونريد كأس الكاف ونريد كأس رابطة الأبطال. إن شاء الله تكون أوريدو هذه كما نقولوا احنا بلغتنا بالسعد وبالعقوب علينا الكل وعليهم هما كيف. هذه شراكة حقيقية في الحقيقة، معناتها فما عمل كبير باش نقوموا به مع بعض، ماهيش عملية كما تعرفوا إشهارية كهو. فما الشركة هذه اليوم عندها برامج كبيرة، برامج معناتها للنهوض بالرياضة. هذا الحقيقة اللي كان ناقص في تونس، أن فما ناس على غالب تربح في برشا فلوس، لكن في العمل الاجتماعي، في العمل الرياضي، في العديد من الأشياء ما عندهاش حضور. والحقيقة اليوم مبادرة ممتازة جدا بالنسبة لنا من الشركة.